داكشي ديما تيقول لك غادي نصايبوا ما تيصايبوا حتى شي حاجه، غير تيكتبوا علينا وتيمشيو يوميا، غير تصب الشتا شويه حنا في هكا. وهذا وزائد المراه بوحدها، مراه كبيره زيد تشوفها، ها هي تتعيش بوحدها، ها هي بوحدها كل نهار تصب الشتا ديما هاكا مسكينه ديما بلا دار بلا حتى شي حاجه، ما كاين لا عضو لا مقاطعه على جماعات لا حتى حاجه ما كاينه. حنا هادشي راه ديما كنعيشوا، ما كيصلحوا لنا لا قوادس لا حتى حاجه. والو هاد زيد ناقص اللي ديك خاصهم يجي يصوبونا. حنا دايرين شكايات من السبعينات وما كيجيوش عندنا بصفه نهائيا، ما صالح لنا والو. البرانش مال القادوس الكبير هو اللي خصو يتبدل. حنا راه فوق 30 واحد هنايا كلنا ديرنا الشكايات وكنشكيو ومشينا ليديك ومشينا كلشي. ديك المره جا عندنا المدير ديال ليديك قالك غادي نصلح ونصاوب وما كاين حتى شي نتيجه، ما كاينه من هادشي كلشي. يعرفوا يتخلصوا يصيفطوا الوراق. حاله بزاف لا يرشى لا بها، عباد الله كاع غرقس فينا ما فين وديما مكرسينا صاحبي. عباد الله كلشي قدام كتشوف فيه. شو هاد مور الرمله تا واش داير؟ هاد مور الدار داير حاله باش يحيد هاد الرمله هي اللي كتهود الخواتس بزاف. هادشي كاع قواس والو. هاد خاويه هادي. جا كيجيو يغمقوا على عباد الله كيسرحوا شويه وكيزيدوا. واش هادي حاله هادي؟ حاجه باغي اللي يصوت عليهم حتى شي حاجه ما كيديروها هما ابدا صافي، ما باغيين يشروا الصوت ديال بنادم. عليكم اخويا، راه ديما انا غرقوا اخويا، ما عمرهم بغاوش يديروا معنا شي حل اخويا. ديما درنا الشكايه الاولى الثانيه الثالثه والو، ديما كنعيطوا عليهم ما كيبغاوش يجاوبونا، ديما كنعيطوا عليهم والو ما بغاوش يديروا معنا شي حل. ديما صاحبي ديما وكا حنايا يدخل عندنا الماء كما كتشوف، يطلع لك من هنا يطلع لك من هنا. القواس شحال من عام ما تبدلوا، شحال من عام بزاف اصاحبي والله الا بزاف. وديما كنوجدوا كراطه ونوجدوا كيما ديما كراطه وجفاف. هو الضوء ما تيجي غالي، الماء الضوء ديما يجي شي حاجه ما تيصوبوها. حشومه القادو مسكين مشيت انا عيطت تقول لي غادي يجيو اليوم غادي يجيو غدا تيجيو غير يطلبوا بحالكم يمشيو، حنا غنرجعوا صوروا تا هما داروا حتى شي حاجه ما كاينه. حنا دابا غارقين، حنا نبغي نعسوا نوضوا الخدمه ولا نبقاو مقابلين حنا القوات وسادين القوات ها هما. حنا مكرفسين في الدار ولا نوليو بايعين كلشي نمشيو نعسوا في الخلا. حنا بحالنا ناعسين دابا في الخلا. حشومه زعما راه ماشي حنا مواطنين، ماشي زعما حنا كبار، ماشي ناس كبار غنبقاو نتعذبوا في هاد البلاد هاد السعيده. حشومه كاع ما كتصب الشمس. ما تصب الشتا. حنا دابا ديما ضاربين، ما بقيناش نطلبوا الشتا، نطلبوا الجفاف. هذا هو المشكل. شي ماشي يبقى هادشي والله، راه خاطر المسؤولين يديروا شي حل. راه الناس كيغرقوا في الماء صافي، راه حشومه والله حتى حشوم بحق الرب. خص المسؤولين يبانوا، راه هادشي راه الناس كيغرقوا لداخل في الماء. لا بنادم هنا راه مازال زناقي هنايا عامرين بين جليجه وجليجه. كيطلع من التحت من التحت من هنا كيطلع لنا بين جليجه وجليجه، وانا تخفانه ما قداش تندير، ما قداش تخرج الماء. راه الماء راه حنا عينه هذا وكيخرج لنا يطلع لنا الماء من الطواليط. كل عام ديما بحال هكا، ديما هذا هو حالنا كل عام. هذا الشيء اللي طاري بينا ديما. المشكل ديما كيوقع علينا من العام للعام ملي كتصب الشتا. برونشمون خصو يتعاود. حنا ديما الناس كيفيض عليهم الماء خصك تبقى دير الباليوات الطاوله صافي كتتعشى كيمشيو بحالاتهم. كتصب الشتا كيعاودوا يجيو. هذا هو اللي كاين. السلام عليكم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.